السلام عليكم، اهلا بيكم. انا محمد خيال في درس جديد من دروس برنامج الانديزاين. في درس النهارده هنتعرف على ما هو الانديزاين، ايه هو برنامج الانديزاين، وايه الفرق ما بينه وبين البرامج الاخرى من مجموعه ادوبي زي الستريتور والفوتوشوب مثلا. وهل في فرق ما بين الانديزاين وبرنامج الوورد مايكروسوفت وورد، لان في ناس كتيره جدا بتبتدي تقارن ما بينه وما بين الوورد. اول حاجه لازم نعرفه ايه هو الانديزاين، وهل لازم اتعلمه ولا لا. هل يكفيني برنامج الاستريتور والفوتوشوب لو انا مصمم كويس وما ينفعش ان انا اتعلم الانديزاين واضيع وقت فيه؟ كل ده هنتعرفه ان شاء الله مع بعض في الدرس ده. اول حاجه، ما هو الانديزاين؟ الانديزاين برنامج من ضمن برامج شركه ادوبي المعروفه طبعا عالميا وغنيه عن التعريف، والمنتجه لبرامج كتيره زي برامج ادوبي فوتوشوب، ادوبي الستريتور، ادوبي بريمير وغيره وغيره. برنامج الانزاين بيعتمد في شغله ان هو برنامج فيكتور زيه زي الاستريتور، فبالتالي الملفات بتاعتك هتبقى جودتها ممتازه جدا. الملفات بتاعتك حجمها اللي انت بتصدره من داخل الانزاين بيبقى خفيف جدا مقارنه كمان بالاستريتور، لان البرنامج بيعتمد على آلية معينة في ضغط الملفات، فبالتالي بيطلع الملف حجمه بسيط جدا جدا مقارنة بباقي البرامج زي الفوتوشوب والاستريتور. طيب، دايما الناس بتقول ان الانزاين بس اقدر ان انا اعمل عليه مجلات وكتب. اول ما بيجي في بالك اسم برنامج ادوبي انزاين على طول بتروح للمجلات والكتب. لا، البرنامج بيعمل حاجات كتيره جدا، ولكن البرنامج في الاصل او في الاساس مصمم ان هو برنامج نشر صحفي ومكتبي، يعني بيستخدم في الاخص الموضوع المجلات والكتب. هو متخصص جدا في الموضوع ده، هي دي لعبته وهي دي حتته. ولكن مش معنى كده ان هو ما بيعملش كده، لا، هو تقدر تعمل عليه كل المطبوعات ابتداء من البيزنس كارت، الليتر هيد، البروشور، الفلاير، لحد ما بتخلص خالص موضوع الكتب والمجلات والموسوعات. ولكن اللوجوهات طبعا هو مش تخصصه. اللوجوهات تخصص برنامج الاستريتور، لانه هو قوي جدا في الموضوع ده، لانه ممتاز جدا وفي ادوات كتيره جدا للرسم اللي بتساعدك ان انت تنشئ لوجو احترافي ولوجو محترم. ولكن نرجع للانزاين. معنى كده ان الانزاين بيعمل ايه؟ بيعمل كل المطبوعات اللي انت تقدر تتخيلها، بما فيها طبعا اللي هو متخصص فيها اكتر ال الكتب والمجلات والموسوعات. كمان الانزاين بيعمل حاجه مهمه جدا جدا جدا، وهي اسمها ديجيتال بابلشنج، يعني النشر الالكتروني. مش فقط ان انت اما تصمم كتاب ومجله او بروشوره او اي مطبوعه انت هتصممها فقط لا غير، ما تقدرش ان انت تطبعها. لا، مش هتقدر تطبعها ورقيا بس، لا، انت عندك اوبشن تاني ان انت تقدر تعمل لها نشر رقمي. يعني ايه نشر رقمي؟ الموضوع ده لازم نتعلمه، لانه بصراحه المستقبل هيبقى فيه بقوه جدا موضوع الديجيتال بابلشنج. ولكن احنا في الكورس ده مش هنركز عليه قوي، لان الكورس ده لسه اساسيات البرنامج. ان شاء الله هيبقى في كورس اخر بعد ده، كورس احترافي اكتر، وهيبقى في كورس تاني لموضوع الانتر اكتيف بي دي اف داخل برنامج الانزاين. فاحنا هنركز قوي قوي الفتره الجايه دي كلها على برنامج الانزاين. هتبقى اغلب دروس القناه على برنامج الانزاين، لانه فعلا برنامج مهم، برنامج مهضوم حقه جدا في الوطن العربي، وللاسف مصممين كتيره جدا جدا في الوطن العربي ما بتشتغلش عليه، وده غلط كبير جدا، لانها فعلا لما تشتغل عليه هتحس قد ايه هو برنامج قوي جدا جدا، برنامج ذكي. ومعنى كلمة ذكي مش هقدر اشرحها لك، انت فعلا هتحسها بعد ما تنتهي من الكورس ده، ومع كل فيديو هتشوفه هتحس ان فعلا البرنامج ده برنامج ذكي جدا جدا، يمكن من احلى برامج شركة ادوبي فعلا. كلمة ذكي هتحسها وانت شغال، تحس ان البرنامج بيتفاعل معاك. برنامج سهل مش صعب، يعني كل حاجة واضحة وباينة، عايز دي اعملها من هنا، عايز دي اعملها من هنا، مفهوش لف ودوران كتير واوامر كتير. ولكن رغم ان البرنامج بنقول عليه سهل جدا، ولكنه برنامج كبير جدا جدا جدا، وبرنامج فعلا عملاق. برنامج كل يوم هتكتشف فيه حاجة جديدة، انا لحد الان كل يوم بكتشف فيه حاجات جديدة. فهو برنامج قوي جدا، فلازم ان انت تتعلمه. معنى كده عرفنا ان البرنامج بيعمل كل المطبوعات التجاريه اللي اتكلمنا عليها، ولكن هو في الاغلب وفي الاخص هو متخصص في موضوع ال الكتب والمجلات. بيعمل زي ما قلنا الديجيتال بابلشنج. تعال نبص على الديجيتال بابلشنج عشان نفهم اكتر ايه هي الديجيتال بابلشنج. بعد ما بخلص التصميم بتاعي ممكن ان انا اعرضه بالشكل اللي انتم شايفينه ده، وطبعا ده اللي هو اسمه الديجيتال بابلشنج، وده لازم يتعرض على جهاز تابلت او ايفون او تليفون يعني، وفي الاخص التابلت لانه مختص بالموضوع ده. زي ما انتم شايفين انا كل ده صممته على الانزاين، طبعا مش انا، ولكن كل ده اتصمم على الانزاين. زي ما انتم شايفين طريقه العرض بتختلف، ما عادش موضوع المجلات القديمه الزمان اللي هي بتبقى مجله مطبوعه وانا بقلب الصفحه بايدي، لا، انت كل ده بتقلبه زي ما انت شايف اهو قدامك. مش كده وبس، تقدر ان انت شايفين الحاجات التفاعليه، اقدر ان انا اتحكم فيها واقرا اكتر عن المجله في موضوع معين، يعني موضوع معين اضغط على الموضوع يبتدي يشتغل لي الموضوع. اقدر ان انا احط فيديو،
اقدر ان انا احط حاجات تفاعليه، خبر يطلع بعد ما اقراه ارجع بايدي تاني اقفله. تقدر ان انت تعمل حاجات 3 دي زي اللي انت شايفها قصادك دي. فكل ده الانزاين يقدر يعمله لك بسهوله، وده اللي هو الديجيتال بابلشنج اللي بقول لك عليه. المستقبل كبير قوي هيبقى للجزئيه دي، فلازم نتعلمها من دلوقتي لان الموضوع جميل جدا وموضوع لذيذ، وانت شغال هتحس بمتعه جدا فيه. فده جزء من الحاجات اللي يقدر يعملها الانزاين. طبعا هسيب لكم الموضوع، تقدر ان انت تعمل سيرش على اليوتيوب، اكتب بس ديجيتال بابلشنج هيطلع لك فيديوهات كتيره جدا خاصه بالموضوع ده. طيب ايه الفرق كمان ما بين الانزاين وما بين الوورد؟ ناس كتيره سالت الموضوع ده. بما ان الوورد بقدر اعمل عليه كتب، مع الانزاين كمان اقدر اعمل عليه كتب. الانزاين او الوورد للاسف برنامج تعامله رديء جدا جدا مع الصور، مش هتقدر تتعامل باحترافيه مع الصور زي ما بتتعامل مع برنامج الانزاين. كمان برنامج الوورد ما تقدرش تعمل عليه فرز الوان او فصل الوان بعد ما تخلص شغلك، وموضوع البانتون والسوليد كولر والالوان الخاصه والكلام ده كله، كل ده ما تقدرش تتعامل معاه مع الوورد. فبالتالي هتقابلك مشكله جدا بعد ما تخلص شغلك وتيجي توديه للمطبعه كملف وورد، المطبعه تقول لك لا ما اقدرش ان انا افصل او اطبع الكلام ده، روح هاتهولي ملف قبل الطباعه. ففي الحاله دي ده اللي بيميز كمان الانزاين على الوورد. الانزاين تقدر تتعامل معاه بسهوله جدا مع الصور، تقدر تتعامل مع فرز الالوان باحترافيه عاليه جدا جدا. والميزه الاهم عندي اللي هي تكامليه البرنامج مع بقيه برامج ادوبي. بما انك مصمم فاكيد انت مر عليك برنامج الفوتوشوب شغال عليه، واكيد شغال على برنامج الاستريتور، فهيبقى لك برنامج الانزاين وتقدر تتحول ما بينهم بسهوله جدا. بمعنى ايه؟ اقدر ان انا اخد ملف او اخد لوجو اكون رسمه او برسمه على برنامج الاستريتور وكوبي بيست على الانزاين على طول واكمل شغل. اقدر ان انا اي صوره عندي اعالجها على الفوتوشوب، ومجرد ما اعمل لها حفظ هتروح على طول تلاقيها موجوده داخل برنامج الفوتوشوب جاهزه للعمل. فبالتالي في اريحيه جدا ما بين الثلاث برامج دول وانت شغال عليها، وده الطبيعي. دي دوره العمل، ان انت لو المفروض كمصمم حر يبقى عندك الفكره دي، يبقى انت وانت قاعد على الجهاز شغال فاتح الثلاث برامج دول بتتنقل ما بينهم. لو وصلت للمرحله دي يبقى انت كده وصلت لموضوع الاحترافيه. ما ينفعش تكمل شغلانه واحده كامله على برنامج واحد، لان كل برنامج بيديك حته معينه مش موجوده في البرنامج التاني. وهنشوف ده دلوقتي بشكل عملي عشان تفهم قصدي. طيب تعالى نشوف بعض النماذج سريعه كده اللي يقدر يعملها الانزاين، لان في ناس لحد الان بتقول لا انا بعمل كل حاجه على الاستريتور، انا بعمل كل حاجه على الفوتوشوب، مش هستعين ولا عايز الانزاين في حاجه. وده زي ما قلنا غلط جدا. هنفترض ان انا عندي منيو زي ده، وزي ما قلت لكم برنامج الانزاين مش بس بيعمل كتب ومجلات، لا انا عندي منيو زي ده. المنيو ده انا اقدر اعمله على الاستريتور ولا لا؟ اقدر اعمله على الاستريتور ما فيهوش مشكله، واقدر اعمله على الفوتوشوب ما فيهوش مشكله. ولكن تعالى قارن ما بين الفوتوشوب وما بين الانزاين وما بين الاستريتور. لو انت عملت حاجه زي دي على الفوتوشوب شوف هتاخد منك وقت قد ايه عشان تبتدي تشتغل الشغل ده. وكل صفحه طبعا على الفوتوشوب هتبقى منفصله، فلما تيجي تخلصها وتيجي تفرزها وتيجي تطبعها هتضطر تجمع كل صفحه جنب الصفحه الثانيه. او لو رحت للمطبعه بملف منفرد زي كده هيقول لك لا انا عايز الصفحات متقابله، الصفحات الطبيعيه المنطقيه اللي انا اقدر اطبعها، عايز بليد لكل صفحه. الفوتوشوب ما يقدرش يعمل لك كل ده، هتبقى صعب جدا جدا وهتتعذب معاه. طيب تعالوا هتقول طب ما انا اروح اعمل حاجه زي كده، طب ما انا اعملها على الاستريتور اسهل. جميل، الاستريتور هيعملها لك، ولكن هيكون عندك نفس المشكله. الاستريتور ما بيتعاملش بنظام الصفحات، وده اللي بيميز الانزاين ان هو عنده حاجه اسمها بيج، وده فيها اداره الصفحات. البرنامج مصمم لكده ان هو بيتعامل باحترافيه عاليه جدا مع اداره الصفحات. هنا صفحات، خلي بالك في فرق ما بين بيج وفرق ما بين ارت بورد. هتقولي ما انا ممكن اعمل الكلام ده وافتحه على الاستريتور. الاستريتور بيفتح لك ارت بورد مش بيج، في فرق كبير جدا. الارت بورد يعني مساحه عمل منفصله لوحدها، كل ارت بورد منفصله لوحدها، ولكن هنا دي عباره عن صفحات. شوف الملف قد ايه، 18 صفحه. 18 صفحه دول ملتصقين ببعض، فاي اوامر هتنزل عليهم كلهم. فدي الميزه ما بينه وما بين الاستريتور. حاجه كمان، تخيل ان انت لو عملت 18 صفحه زي دول على الاستريتور وفيهم كل الصور اللي انت شايفها ده، انت شايف الفايل عامل ازاي؟ شايف مجموعه الصور اللي عندك قد ايه؟ فتخيل انت عندك صور زي دي في الاستريتور. اولا الاستريتور هيبقى تقيل معاك جدا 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 جدا، كل دقيقتين بالظبط هيهنج منك. لو جيت عملت سيف للملف هيقعد لا يقل عن نص ساعه يعمل لك حفظ للملف. الحاجه الاخيره والمهمه، لو جيت تصدر الملف ده على برنامج الاستريتور تخيل حجم الملف هيطلع معاك كام. لا يقل عن 1 جيجا. الملف زي ده، صور كتيره زي دي، كل صوره لوحدها، كل صوره هاي ريزوليوشن. ولكن تعالى قارنه بالانزاين.
اولا انديزاين سهل جدا التعامل معاه مع الصور دي كلها اتعملت على فوتوشوب وجت بسهوله جدا على انديزاين. قدرت ان انا اكتب بسهوله واجمع الصور دي. لو جيت ان انا صدرت الملف ده من الانديزاين هتلاقي حجمه بسيط جدا، ممكن لا يتعدى 15 او 12 ميجا بايت مقارنه بملف الاستريتور. فطبعا ده فرق كبير جدا جدا يخليك ان انت لازم تتعلم الانديزاين، وبكررها تاني لازم تتعلم الانديزاين. نفس القصه هنا برضه، انا لو عندي منيو زي ده نفس الحدوته نفس الموضوع. المنيو ده عباره عن ايه؟ عباره عن 12 صفحه. نفس القصه، لو انت عملت ال 12 صفحه دول على برنامج الاستريتور هيبقوا معاك تقيله جدا جدا، بجانب ان انت عندك تكست كتير. الديزاين محترف قوي قوي في موضوع التكست، ان هو ينسق لك التكست والتعامل مع الكتابات في سهوله بارعه. فيه الاستريتور شويه ضعيف في الحته دي لانها مش بتاعه الاستريتور، اكتر متخصص في الرسم. انما حاجه زي كده وتكست كبير زي ده هتلاقيه بسهوله جدا ان انت تعمله كده، وبسهوله ان انت تربطه هنا ما بين الصفحه اللي بعديها. يعني مش بس كده، انا هنا عامل كل تكست بوكس مختلف او منفصل لوحده، انا كنت ممكن اقدر ادمجهم مع بعض ما بين النسخه دي والتكست بوكس ده، بحيث ان انا اما امسح حاجه من هنا على طول تلاقيها اتشالت من هنا واترحل الكلام للصفحه اللي بعديها، وده مهم جدا جدا. طيب حد هيقول لي طب الصور دي انا هعملها ازاي على البرنامج؟ موضوع سهل جدا جدا، تعالوا بالراحه كده نشوف الموضوع. لوجو زي ده مثلا اتعمل على ايه؟ اتعمل على الاستريتور، خدت كوبي وبيست. نفس القصه، التيمه دي اتعملت على ايه؟ اتعملت على الاستريتور وخدتها كوبي وبيست للانزاين. طيب الصور دي انا عملتها ازاي؟ الصور دي كلها اتجمعت على الفوتوشوب زي ما انتم شايفين اهي، واتعملت وجت هنا بليس للبرنامج الانزاين. وبمنتهى البساطه لو انت عايز تعدل اي حاجه وانت شغال، تعالوا بص الموضوع في منتهى البساطه. تروح لقائمه هنا لينك وتضغط بس على علامه اديت اوريجينال، هتلاقي اوتوماتيك قام جاي رايح فاتح لك الصوره دي في برنامج الفوتوشوب ويقول لك يلا اعدل فيها. طبعا كل ده هنشرحه بالتفصيل في الكورس، بس انا بس بديك نبذه سريعه عن البرنامج الانزاين، ايه اللي تقدر تعمله بيه وايه اللي تقدر تشتغل عليه. هتلاقيه زي ما انتم شايفين فتح لي سريعا جدا ملف الصور بتاعي اللي انا استخدمتها، فتحوا لي على الفوتوشوب اهو. وشوف انت عايز تعدل ايه. عايز تمسح الصوره دي، تعالى امسحها، وليكن هقف على اللير بتاعها وامسحها كده. عايز تغير صوره، تجيب صوره تانية مكانها، هات صوره تانية. طيب انا بعد ما خلصت اعمل ايه؟ مجرد ما تروح هنا تعمل فايل وتعمل له سيف، جميل، وترجع تاني. طبعا تنتظر ان هو يخلص الحفظ بتاعه، وترجع تاني لبرنامج الانديزاين. هتلاقيه على طول اوتوماتيك من غير ما يسالك عمل ابديت للي انت عملته في الفوتوشوب. فالموضوع هنا سريع وسهل جدا جدا ما بين ان انت تتعامل مع الفوتوشوب ومع الانديزاين. الموضوع في غايه السهوله زي ما انتم شايفين، مجرد اديت تعدل هناك تعمل سيف تلاقيه يتحول هنا مباشره عندك. كمان في حاجه جميله جدا في الانديزاين عايزين نقولها. طبعا كل الخلفيات اللي انتم شايفينها ده عشان كان في ناس كتيره سالت على التصميم ده اما اتعرض على البيهايندز، مجرد كله فوتوشوب زي ما انتم شايفين. الخلفيه دي اتعملت فوتوشوب والصور اتعملت فوتوشوب، ولكن كل التجميع جت على الانديزاين لانه برنامج زي ما قلنا متعدد الصفحات. في حاجه مهمه جدا جدا خلي بالك فيها اثناء ما هتمنتج الملف ده او تبعته للمطبعه. دايما الكتب والمجلات والحاجات اللي فيها صفحات متعدده، ان الصفحه رقم 1 اللي انتم شايفينها اللي هي دي هتبقى مقابله مع الصفحه ايه؟ مع الصفحه الاخيره. وصفحه رقم 2 هتبقى مقابلها مع صفحه ايه؟ اللي قبل الاخيره. فبالتالي الانزايم بيعمل لك ده اوتوماتيك لما تيجي تصدر. ولكن لو انت عملت ده على الاستريتور هتقابلك معاناه شديده جدا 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 لما تيجي تمنتج الملف ده او تبعته للمطبعه. تعال نشوف الاستريتور بيعمل ايه او بيتعامل ازاي مع الحاجات المتعدده الصفحات. انا افترض ان انا عندي ملف زي ده برضو نفس التصميم، تصميم منيو او فلاير متعدد الصفحات ولكن على برنامج الاستريتور. الملف ده تقيل جدا جدا، كل ما اجي اعمل سيف تقيل قوي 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 لان فيه صور كتيره زي ما انتم شايفين. نفس الفكره، انا هنا قلت اعملها على الاستريتور، الصور فيه تقيله جدا لان كل صوره هنا لوحدها. ولكن تعالى بص على الصفحات، هنا صفحه 9 قصادها صفحه 2، وهكذا. هتلاقي صفحه 3 المفروض صفحه قصادها صفحه 8، لان المونتاج بيبقى كده. لو انت مش فاهم قصه الصفحات، هات اي جريده قصادك، جريده الوسيط او مجله او اي جريده، وامسك اول صفحه بس من الجريده اسحبها لوحدها بره، وبص على اول صفحه هتلاقي مقابلها ايه؟ مش هتلاقي مقابلها صفحه رقم 2، لا هتلاقي مقابلها الصفحه الاخيره. فده موضوع الصفحات المتقابله. فبالتالي هيقابلني مشكله هنا لو عندي حاجه زي كده. شايفين كلمه الحلويات العربيه مقطوعه ازاي؟ ليه؟ لان الحلويات العربيه المفروض ان هي جت في صفحتين، يعني المفروض ان هي جايه على صفحتين، المفروض ان دي قصاد دي. ولكن زي ما قلنا الصفحات المتقابله في الطباعه ما بتبقاش متقابله فعلا، بتبقى كل صفحه قصادها الصفحه اخرى. فبالتالي هيقابلك مشكله زي دي لو انت عندك صوره او تكست زي اللي انت شايفه ده، ان نص الكلام هيبقى في صفحه ونص الكلام في صفحه تانية. فطبعا هتقابلك صعوبه جدا ان انت كمصمم تعمل الموضوع ده بشكل يدوي.
فهتتلخبط، هتنسى، ما هتيجي تركب الحاجات دي قصاد بعضها ممكن تلاقيها مش راكبه على بعضيها. طب ليه اتعب نفسي واحير نفسي؟ وفي نفس الوقت الانديزاين بيعمل لي الكلام ده بمنتهى السهوله وبمنتهى السلاسه، وهو بيعمله اوتوماتيك. يعني ببساطه تعالوا نشوف، مش دي اول صفحه اللي هي الكفر بتاع المنيو؟ المفروض قصاده ايه؟ قصاده اخر صفحه للكفر. تعالوا نشوف اخر صفحه اللي هي رقم 18، لو ضغطت عليها دي اخر صفحه. طيب تعالى لو انا عملت هنا كده برنت بوكلت، شوف البرنامج هو من نفسه هيعمل ايه. بصوا ده البرنامج عامل ايه. شايفين رقم واحد اللي بالازرق الخفيف ده؟ شايفين رقم واحد قصاده رقم ايه؟ رقم 12. واخدين بالكم؟ اصبح ان هو منتج لي رقم واحد اللي هو الكفر بتاع المنيو قصاد رقم 12. وملاحظين طبعا هي باينه جدا ان ده الكفر وان دي الصفحه الاخيره. تعالوا كده نيكست، هتلاقي ان صفحه رقم 11 قصادها رقم 2. فبالتالي لو في صوره هنا مقطوعه او واخده صفحتين، هو اوتوماتيك هيفصل لي الصوره دي هنا ويكملها في بقيه الصفحه الثانيه لوحده تماما بدون تدخل منك وبدون ان انت تتعب نفسك. فدي ميزه مهمه جدا جدا تستدعي ان انت لازم تتعلم الانديزاين عشان هتوفر على نفسك وقت ومجهود. احنا هنا مش حبنا في الانديزاين ان احنا بنسوق له او ولا لا، احنا هنا بنريح نفسنا، بنشوف ايه البرنامج اللي هو معمول مخصوص عشان كده، فلازم انا اشتغله عشان اريح نفسي. دايما شغلك كمصمم لما تيجي تعمل تصميم بتبقى دايما عامل حسابك اول ما بتنشئ التصميم على مراحل التعديل، ودي مهمه جدا جدا وكنا بنقع فيها واحنا لسه في البدايات. لو تفتكروا كده ارجعوا بالذاكره ايام ما بدانا في الفوتوشوب، كنا اوقات كتيره جدا بنيجي نعمل تصميم وفي الاخر بنعمل دمج للليرات، ويجي العميل يطلب حاجه او يعدل حاجه او عايز يشيل الصوره دي او الخط ده، بنلاقي نفسنا ان احنا نسينا ودمجنا كل الليرات في لير واحد، بنبتدي نرجع نعيد التصميم من اول وجديد. نفس الفكره هنا، وانت بتبتدي تشتغل اعرف دايما ان العميل لازم هيحصل فيه مراحل تعديل، لازم سواء من العميل او منك انت لو اكتشفت ان الشغل بتاعك مش مظبوط او عايز تعدل فيه. فبالتالي الجا للبرنامج اللي يسهل عليك المراحل دي. لو انا عملت الموضوع ده على الفوتوشوب او على الاستريتور هتبقى في غايه الصعوبه، هبقى حاطط ايدي على قلبي وانا شغال، للعميل يجي في مره يقول لي معلش صفحه رقم 5 انا مش محتاجها شيلها. طب انا هعمل ايه بعد ما رقمت ورصيت الرصه دي؟ هشيل الصفحه دي ازاي؟ ده لو انت شغال على الاستريتور او على الفوتوشوب هتضطر تشيل وتعيد بقى، وخصوصا لو كان هنا في تنسيق معين وكلمه مثلا الفونت ده او كلمه كريم بحري دي موجوده هنا ومكمله مع الصفحه اللي بعديها، هتضطر تعيد كل التكست ده من اول وجديد. ولكن في الانديزاين الموضوع في غايه السهوله، الموضوع سهل جدا ان انت هتمسك الصفحه دي ارميها بس هنا كده، هتلاقي هو اوتوماتيك رتب لك الصفحات من نفسه اهو، جاب لك الصفحه دي مكان دي وكمل عادي جدا بدون اي مشاكل اهو. شفتوا؟ فالموضوع سهل جدا في الاستريتور والفوتوشوب ما كنتش هتعمل الكلام ده. يمكن يعني الناس شايفه ان احنا متحملين شويه على برامج الاستريتور اونلاين او الفوتوشوب، ولكن الموضوع مش كده خالص. الموضوع ان انت اتعلم الصح اللي تقدر تشتغل بيه ويريحك، ما تبقاش حاطط ايدك على قلبك لو العميل طلب منك تعديل وتبقى قلقان وخايف ان التعديل ده مش هتقدر تعمله وهياخد منك وقت وهتهد التصميم من اول وجديد. طيب الاستريتور كمان او عفوا الانزاين كمان يقدر يعمل لي ايه؟ تقدر بمنتهى البساطه بعد ما خلصت تصميم زي ده والعميل يستلمه منك وعايز تعمل حركه شيك معاه كده وحركه جنتله وتبعت له حاجه انتر اكتف من عندك كده لذيذه بحيث يعرضها على الويب سايت عنده، يبعتها PDF للعملاء عنده. اقدر ان انا اعمل له كمان حاجه متحركه، يعني ممكن اجي هنا في القائمه دي اروح للانتر اكتف اختار انيميشن واجي على اللوجو ده بس وليكن، واختار هنا حركه معينه وليكن زي مثلا حركه ال2D دي. تمام، واقول له تعالى، اقول له مثلا هنا بلاي، تعالى كبر كده عشان تشوف، اعمل بلاي هلاقيه بيعمل لي حركه للشغل بتاعي. طبعا ممكن بقى تعمل كمان حركه للجزء اللي تحت، حركه للصور وهكذا. فبالتالي هتقدر تستغل الكلام ده بسهوله. الاستريتور والفوتوشوب مش هيقدر يعمل لك الكلام ده. برضه زي ما انتم شايفين ده بروفايل للشركه. احنا دلوقتي ما بنتكلمش على الكتب والمجلات اللي دايما الناس مركزه عليها في الانزاين. بروفايل الشركه ليه ما يعملوش على الانزاين؟ هيقول لا، نفس الفكره اعملوا، لانه حاجه متعدده الصفحات، حاجه فيها صور كتيره، فيها صفحات متقابله. في الاستريتور والفوتوشوب هيتعبني الكلام ده لان في صفحات متقابله، هيبقى الملف تقيل جدا معايا، ما اقدرش اعمل بليد، ما اقدرش اصدر الكلام ده في الفوتوشوب. في الاستريتور هيبقى الملف تقيل جدا وحجمه كبير جدا وصفحات متقابله، بعد ما اخلص هرجع اجمع اول صفحه مع اخر صفحه وهكذا. فتقدر تعمل الكلام ده كله بمنتهى السهوله داخل برنامج الانزاين. ونيجي طبعا لموضوع الكتب اللي هو البرنامج اساسا معمول عليه ومتخصص في الموضوع ده. انا عندي هنا كتاب واحد لون، ايه المشكله؟ ده لازم وحتما ولا بد يتعمل على الانزاين. تعال شوف الكتاب كام صفحه عندي، الكتاب عندي فوق ال 200 صفحه، فطبعا لازم تعمله على
انديزاين ما ينفعش، مستحيل ان انت تقدر تعمل حاجه زي كده على الاستريتور. الاستريتور مش هيفتح لك عدد الملفات دي، هيفتح لك كل واحده ارت بورد لوحدها. اللي فوتوشوب طبعا هيبقى في قمه الصعوبه وقمه الفشل ان انت تعمل على حاجه زي كده. تعالوا بصوا عندنا، لو عندنا حاجه زي كده اهو، طبعا في ترقيم هنا اوتوماتيك زي ما انتم شايفين، صفحه 12 قصادها الصفحه رقم 13. عندي هنا الحواشي اللي تحت اقدر ان انا اعملها زي ما انتم شايفين كده بمنتهى السهوله. اقدر ان انا بمنتهى السهوله لو العميل زي ما قلت لكم جه وقال لي انا عايز اشيل الصفحه دي، صفحه رقم 13 انا مش عايزها، او بلاش الصفحتين اللي قصادي دول انا مش عايزهم، المتقابلتين دول انا مش عايزهم. تعالوا نتخيل الاستريتور كنت هتعمل فيه، كنت هتعمل سيلكت كده وتعمل ديليت، ويبقى عندك صفحتين هنا فاضيين. هتبتدي ترحل كل ده ترفعه لفوق تاني، كل ده ترفعه لفوق تاني. طبعا تخيل لو انت عندك 200 صفحه هتعمل الكلام ده ازاي. ولكن تعالوا بص في الانزاين هنعمل ايه. انا عايز الصفحتين دول الغيهم اللي هم 12 و13. انا علمت عليهم سيلكت، اضغط هنا ديليت، يقول لك عايز تمسح متاكد، اقول له نعم. خلاص مسحهم وكمل عادي جدا جدا بقيه الصفحات، ما عادش عندي اي مشكله خالص في موضوع الصفحات. فبالتالي كل ده مستحيل تقدر كنت تعمله في برنامج الفوتوشوب او الاستريتور، بجانب ان هو حافظ على الترقيم اوتوماتيك لوحده. 12 و13 المسافه اما شالها رجع تاني رقم بعديهم عادي، فضلوا 12 و13 موجودين اهو، يعني ما شالهمش وساب مكانهم فاضي وقال لك رقم انت بقى من عندك. فطبعا كل ده ما تقدرش تعمله على اي برنامج غير زي ما قلنا برنامج الانديزاين. طيب عندي حاجه برضو جميله جدا واخيره ممكن تقدر ان انت تعملها مع موضوع الانديزاين، وفي ناس كتير ما تعرفهاش. موضوع ان انت لو عندك مثلا عندك كوبون او حاجه بتصممها او تذاكر وفيها ترقيم. الترقيم احنا عارفين ان هو بيتعمل طبعا اوتوماتيك في المطبعه، ولكن ساعات بيبقى عندك شيت واحد او مثلا حوالي 100 تذكره او 100 كوبون عايزين يترقموا. 100 كوبون او 100 تذكره مش هتقدر ترقمهم في المطبعه، عددهم صغير، انت عايز ترقمهم مع البرنامج اوتوماتيك وتطبعهم ديجيتال. زي حاجه زي كده مثلا، ده كان كوبون، ولكن بعتذر طبعا ان الجوده بتاعته سيئه لان نسيت اجيب الاصل وانا بشرح فطالع مبكسل بالمنظر ده. لان الانزاين لازم يكون عندك اصل الملف، اللينك بتاع البرنامج او عفوا اللينك بتاع الصوره عشان يعرضه بطريقه كويسه. فانا عندي هنا ترقيم زي ما انتم شايفين، كل ده ترقيم. فانا لو كنت هعمل حاجه زي كده كنت هقعد اعملها مانوال، صح، الرقم هنا مانوال، ولكن الانزاين يقدر يعمل لك كل ده بسهوله. مجرد ما انسخ حاجه زي كده، بص انا لما اخد نسخه هنا خلالي ده 2، خدت نسخه هنا خلالي ده 3 وهكذا. طب تعالى اعملها بشكل اوتوماتيك، تعالى روح لايديت، تعالى هنا اقول له سيت اب، وبعدين اقول له هنا بريفيو، وتعالى اقول له لو سمحت انا عايز 3 نسخ 4 نسخ. بصوا بيكرر لوحده وبيرقم لوحده. طبعا انا اقدر اتغير في الزيرو زيرو ده، اتحكم فيه بدل زيرو زيرو اخليه اي حاجه تانية، اقدر ابتدي الرقم من بدل واحد ابتدي من اي حاجه تانية، بدل من هنا اعمل علامه اند او كلمه اند. تقدر تعمل اللي انت عايزه. تقدر تعمل هنا صف تاني كده جنبه اهو، اقول له اعمل لي صف كمان ولكن وسع لي المسافه ما بينهم اهو عشان تبان. فاصبح ان هو شايفين بيعمل ايه اهو، رقم لي سريعا جدا التيكت بتاعي او الكوبون بتاعي ترقيم اوتوماتيك. كل ده ما تقدرش تعمله في الفوتوشوب ولا في الاستريتور. جميل. طيب تعالى نشوف برضو حاجه جميله جدا جدا البرنامج بيعملها واتكلمنا فيها الدرس اللي فات في المقدمه، وهي موضوع البي دي اف انتر اكتيف. لو انا عندي برضو ده كان عفوا ده كان برضو بروشور اتعمل، ده تقدر تعمله على الاستريتور ما فيهوش اي مشكله، صح، هنقدر نعمله مش هيقول لا. ده بروشور 3 طايز زي ما انتم شايفين، ولكن بص كميه التكست اللي فيه، بص كميه الصور اللي فيه كلها صور هاي ريزوليوشن. تعال نروح الصفحه الثانيه، بص كمان الصفحه الثانيه صور قد ايه، كل صور دي هاي ريزوليوشن حطيتها في ملف الاستريتور. تخيل الملف الاستريتور ده طالع كام من البرنامج، زي ما قلت لك واصل ل 900 ميجا بايت داخل برنامج الاستريتور، وفي نفس الوقت زي ما قلت لك تقيل جدا جدا، هيهنج معاك طول ما انت شغال. ولكن تعالى بقى اعمله في الانديزاين هتلاقي الموضوع سهل جدا، الملف كله عمل حوالي 10 ميجا بايت صور هاي ريزوليوشن، كتابه كتيره بتقدر تتحكم فيها. فالبرنامج الانزاين متخصص في الموضوع ده. حلو. كمان الحاجه اللي خدناها الدرس اللي فات موضوع البي دي اف انتر اكتيف، تقدر ان انت تعمل ملفات تفاعليه. هنا انا ضغطت على زرار معين يوصلني لصفحه معينه، هنا عملت زرار تاني اقدر ان انا من خلاله مجرد ما اضغط يوديني على الفيسبوك. هنا قدرت ان انا اعمل وليكن اعمل فيديو في البرنامج، يعني انا عندي هنا فيديو اهو مدخله داخل برنامج الانديزاين وطلع ملف بي دي اف، تقدر ان انت بلاي وتشغل الفيديو بتاعك جدا. تقدر ان انت هنا تكتم الصوت او توطي الصوت وتعلي الصوت، تقدر تعمل فول سكرين طبيعي جدا. كل ده شغال في الملف البي دي اف، كل ده ما كنتش تقدر تعمله في الانديزاين عفوا في الفوتوشوب ولا في الاستريتور. عندي كمان ميزه في غايه الاهميه وهي موضوع الفورم. عندك فورم
تقدر ان انت تملاها اوتوماتيك، سواء هملاها عربي او انجليزي داخل برنامج البي دي اف اوتوماتيك. بدل كنا زمان الحاجات دي بتتعمل ازاي؟ كنت بتطبعها وترجع تبعتها للعميل، والعميل بعد ما يطبعها يبتدي يملاها تاني وبعدين يسحبها سكان ويبعتها لك. لا، انا هنا الموضوع عندي سهل اهو، بقول له لو سمحت غير لي دي. اقدر ان انا كمان اختار هنا زي ما انتم شايفين، اقدر ان انا اكتب اي حاجه زي ما قلنا سواء عربي او انجليزي، تقدر ان انت تشتغل معاك مفيش مشكله خالص. كل ده ما كنتش تقدر تعمله على البرامج الاخرى زي ما انتم شايفين. الانتراكتيف كمان تقدر تستخدمه في حاجات حلوه قوي قوي. تخيل ان انت عايز تعمل مثلا سي في لنفسك، سيره ذاتيه. كنا زمان بنعملها ملف وورد او ملف بي دي اف ونبعتها على الايميل، مظبوط؟ لا، انا دلوقتي اقدر اعملها بي دي اف انتراكتيف. يعني ايه؟ كنت زمان انا بعمل سي في ودايما مع السي في بحط عينات من شغلي. فتخيل انت عندك السي في بتاعك حوالي مثلا 10 صفحات، 10 صفحات وصفحات فيها عينات من شغلك، صفحه فيها اللوجوهات، صفحه فيها البروشورات، صفحه فيها الكروت. فملف البي دي اف فهيبقى تقيل قوي انت بتبعته للعميل يشوفه. فبالتالي هيجي يعمله داونلود هيلاقيه مساحته كبيره، هيقول لك لا ملوش لازمه عندي، همسحه ويشوف السي في اللي بعده. لا، انت هنا تقدر تعمل بي دي اف او سي في محترم لحضرتك. صورتك في الاول تطلع متحركه بطريقه شيك، بعد كده يبتدي تحط اللينك بتاعك لمشاهده اعمالي، تحط لينك كده بسيط جدا على اللينك بتاع البيهاينز، علامه البيهاينز او اللوجو بتاعه. مجرد ما يضغط عليه يروح اوتوماتيك يفتح له الانترنت على موقع البيهاينز، وتقدر ان انت يشوف كل اعمالك بسهوله. يبقى انت كده وفرت على نفسك، عملت حاجه شيك، حاجه لذيذه للعميل. اقدر كمان اعمل حاجه جميله جدا زي دي. ده كان تصميم معايا مثلا في رمضان اللي فات، عباره عن امساكيه. تعال نشوفها. دي امساكيه العميل طلبها وعايز يطبعها على ورقه اي 4، ورقه اي 5، مطبوعات عاديه، برنت اوت اوفست عادي جدا 4 لون. ولكن بعد ما خلصنا قال لي انا عايز حاجه اهدي بيها الناس، عايز حاجه ابعتها من شركتي على الواتساب لجميع العملاء عندي، اعمل ايه؟ ففكر له في فكره اعملها انتراكتيف. ايه المشكله؟ بدل ما تقول لا انا ما اعرفش، روح لحد تاني. لو راح لحد تاني اضمن ان هو ممكن ما يرجعلكش تاني. وفي نفس الوقت انت عملت معاه حركه شيك، ممكن انت ككادو منك لو انت عميل اول مره تتعامل معاه، بعد ما خلصت المطبوعات بتاعته اللي هتطبع اوفست، تعمل له حاجه بسيطه كده متحركه انتراكتيف. تعال نبص دي بتشتغل ازاي. دي مسكيه انا عملتها عادي، دي جميع الايام اهو، وكاتب من فضلك قم بالضغط على اليوم المحدد لرؤيه التوقيت. فمجرد ما يضغط على رقم 1 اللي هو يوم اول شهر، اول يوم في رمضان، هينزل على رقم 1 ويقول له ان المواقيت الصلاه في اليوم ده كذا كذا، وهكذا. يضغط على رقم 2 وهكذا. تعال نشوف بقى بعد ما وديناها على البي دي اف انتراكتيف والعميل قدر ان هو يبعتها على الواتساب عملت ازاي. بص، اول ما يضغط على رقم 1 وداله الواحد رمضان، عايز ارجع للصفحه الرئيسيه، ضغطت هنا وداني الصفحه الرئيسيه. روح ليوم 19 رمضان، عرف ان 19 رمضان هيبقى الفجر كذا، الشروق كذا. تقدر طبعا تغير التصميم، انا هنا مثبت الصفحات، تقدر تغير التصميم بتاعك كله، مفيش مشكله. هنا بقى ابدع بدماغك بقى وابدع بفكرك، انا بس بديك الفكره. تعالوا نشوف حاجه لذيذه برضو. اخر صفحه دي يوم 30 عندي، صح؟ طيب اخر صفحه عملنا ايه؟ عملنا حاجه بسيطه كده، بسيطه جدا، ان هو اضغط هنا عشان تتحدث معانا على الواتساب. الحته اللي بقول لك ميزه الانديزاين مع الاستريتور ايه؟ حاجه زي كده تقول لي طب انا هرسم الايقونه دي ازاي واعملها ازاي؟ لا، انت مش هترسم حاجه على الانديزاين، انت هتروح على الاستريتور بمنتهى البساطه. عندك الايقونه على الاستريتور، سواء انت راسمها سواء منزلها من اي موقع، وليكن ايقونه زي دي اهي. حلو. كل ما عملنا لك ان انت هتاخد كنترول سي اللي هو كوبي، عادي جدا جدا اهو كوبي، وتعالى روح للانديزاين عندك. كل ما عليك ان انت تعمل ايه؟ تعالى روح لاخر صفحه عندي اهو. كل اللي علينا نعمل كنترول في اللي هي طبعا اديت بس، طلعت معايا الايقونه وابتدي اشتغل عادي جدا ونازله معاك فيكتور. فاصبح ان في تكامليه زي ما قلنا ما بين الفوتوشوب وما بين الاستريتور. اقدر ان انا في اي لحظه زي ما شفنا في موضوع المنيو ان انا اشيل العلامه دي او اغير الخلفيه، اشيل الشكل اللي تحت ده بمنتهى السهوله. اقدر ان انا اروح لاي صفحه من دي مش عاجبني التصميم ده او الايكون ده او السيمز ده، اشيله من برنامج الفوتوشوب بمجرد ما اضغط زي ما قلنا هنا في اللينك. اضغط هنا اقول له شيلهولي واحفظ على الفوتوشوب، بتلاقيه اوتوماتيك اتطبق هنا. طيب تعالى نشوف الامساكيه دي زي ما قلنا على البي دي اف عامله ازاي. بعد ما عملتها اقدر ان انا مجرد ما اضغط هنا، بص انا هعمل ايه. اول ما اضغط هنا هلاقيه راح على طول بيطلب مني ان هو يفتح الويب سايت، الواتساب على الويب سايت. طبعا تقدر الواتساب تفتحه على الموبايل او على الويب سايت. زي ما انتم شايفين فتح لي حاجه سريعه ان دي رساله هتتبعت بالمنظر ده. طبعا كل ما عليك ان انت تضغط هنا بس سند، هتتبعت للرقم ده. طبعا انا هداري الرقم عشان ما يظهرش، وهتبعت سند للرقم ده مباشره. ده الكلام ده لو انت فاتح الملف البي دي اف وفاتح الواتساب عن طريق الكمبيوتر. لكن لو انت فاتح الواتساب اوتوماتيك وبتتصفح
الامساكيه دي على الموبايل مباشره مش هيطلع لك دي. اول ما اضغط على تحدث معانا هيفتح لي على طول مباشره الشكل اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده. انتوا شايفين راح مباشره فتح لي الرقم الموبايل اللي انا كنت حاطه اللي هو اضغط معانا عشان تتحدث معانا مباشره، وفتح لي كل مطلوب منك، وكتب لي كمان الكلام ده اوتوماتيك من عنده. الكلام ده انا اللي كنت حاطه، يعني انا بحدد له. كل ما عليك ان انت تضغط هنا بس سند عشان تبعت الرساله دي للشخص اللي انت عايز تتواصل معاه، فبالتالي وفر عليك حاجات كتيره جدا جدا. كل الكلام ده زي ما قلنا ما كنتش تقدر تعمله على برنامج الفوتوشوب ولا برنامج الاستريتور. اعتقد بعد ما شرحنا كل المميزات دي، وطبعا في مميزات كتيره جدا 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 هنكتشفها واحنا شغالين في البرنامج، اصبح من الضروري ومن اللازم ان انت تشتغل على برنامج الانديزاين. ما ينفعش تقول انا مش محتاجه. شفت اسئله كتيره في الموضوع ده، ناس بتقول انا مش محتاج الانديزاين في حاجه، انا كل شغلي كروت وبروشور وفلاير ولوجو، ما بيجيليش خالص كتب، ما بيجيليش مجلات، ما بيجيليش حاجات متعدده الصفحات. اصبح من الضروري حتى لو انت ما بيجيلكش كتب ولا مجلات، اصبح ان انت هتتعلم الانديزاين. ليه؟ زي ما قلنا هيجيلك فلايرات متعدده الصفحات زي ما شفنا، هيجيلك حاجات انتر اكتيف بي دي اف لازم تتعلمها. ما ينفعش العميل بعد ما يجي يقول لك انا عندي الشغلانه الفلانيه تقول له طب لو سمحت ثواني هتعلم وارجع لك. ما ينفعش، لازم انت كمصمم محترف تكون شخص جاهز للشغل اللي هيجي لك. احنا بنتكلم الكلام ده كله في مجالك، انت شغال مصمم جرافيك، مجال مطبوعات ده مجالك. انا ما بقولكش روح اتعلم ويب سايت او اتعلم موشن جرافيك، لا، كل ده داخل مجالك. فاصبح ما ينفعش تجيلك الشغلانه وتقبلها، وبعد ما تقبلها عشان انت محرج من العميل انت تقول له ما اعرفش، تروح على الويب سايت او تروح على الجروبات وتقول يا جماعه ازاي اعمل دي، يا جماعه ازاي اعمل انتر اكتيف، يا جماعه ازاي اعمل هايبر لينك، وتقعد تسال وتسال وتسال وتسال. ليه؟ لان انت ما اتعلمتش من الاول، ما كنتش جاهز. فلازم انت تستغل وقتك ان انت تبقى جاهز تتعلم البرنامج ده، عشان وقت ما يجي لك الشغل ما حدش هيستناك ان انت تروح لسه تتعلم البرنامج. فاصبح اعتقد من الضروري جدا ان انت لازم تتعلم برنامج الديزاين. هتكتشف وانت شغال، ما تخافش منه خالص، برنامج غايه في الذكاء وغايه في الجمال، واوعدك ان انت بعد انتهاء الكورس هتحبه جدا. هيبقى افضل برنامج عندك في مجموعه ادوبي هو برنامج ادوبي انديزاين. ان شاء الله اتمنى اكون انا جاوبت على الفروقات ما بين البرنامج وايه اللي يقدر يعمله البرنامج وما تقدروش تعمله البرامج الاخرى. ان شاء الله انتظروني في الدرس الجاي عشان ندخل مباشره في شرح البرنامج وشرح الواجهه وازاي نتعامل مع البرنامج مباشره. انتظروني ان شاء الله في الدرس الجاي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.